السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم فيديو جديدة على قناتي قناة شاف جنان. دونك اليوم جيت باش ندير معكم 3 جونغ دو سالاد، يعني 3 ديال السلطات متنوعة اللي كيجيو غزالين منعشين، وثاني حاجة انهم يعني مغذيين وزوينين بزاف. دونك بالنسبة لاول سلطة البنات غادي نحتاجو هنايا لا فيرميسيل، يعني الشعرية الصينية. بالحق انا هذه اللي عندي هنايا ديال الروز ماشي العادية. عندي هنايا واحد الخزويه جزره محكوكه، عندي واحد نص فقوسه محكوكه، يمكن لكم ديروا الخيار. عندي تما واحد الطرف ديال ليشو يعني المكور حتى هو حكيته، واحد 5 ديال الورقات ديال الخس مقطعين هكاك صغارين. عندي واحد الخوخه قطعتها صغيره، وواحد التفاحه حتى هي قطعتها. غنحتاجو اون بواط ديال المايس يعني الذره المعلبه، وعندي هنايا شويه ديال الستيك ديال الدجاج. بوغ لا دوزيام سالاد يعني السلطه الثانيه، عندي هنايا 2 حبات ديال الباربه بيتراف محكوكين، عندي واحد التفاحه محكوكه حتى هي، وعندي واحد نص بصله صغيره اللي قطعتها مشنفه بهذا الشكل هذا. هذه السلطه الثانيه. بالنسبه للثالثه البنات عندي واحد الخياره، هذه سلطه يونانيه كتجي غزاله بزاف. عندي واحد الخياره قطعتها، حيت لها داك القشور، داك بادون داك الزريعه ديالها اللي كتكون لداخل، حيت لها داك القلب كامل قطعتها بحال هكا. عندي هنايا واحد شويه ديال ورق النعناع، تقريبا واحد 6 ولا 7 الورقات ديال النعناع، واحد دريس صغير ديال الثومه ما يكونش كبير، وعندي ياغورت طبيعي يعني دانون مسوس. بالنسبه لهاد لاصالاد الاولى البنات، هذه سلطه يعني ازياتيك اللي كتجي غزاله بزاف. دونك هانتوما غتشوفوا كيفاش غنديروا. دونك هانتوما على بركه الله غادي ناخذوا داك الخضره ديالنا كامله، غادي نديروها هنايا على داك لا فيرميسيل. وغادي نضيفوا حتى داك الستيك والمايس ديالنا صافي، وغادي نحاولوا اننا نخلطوا المكونات كلها مع بعضها. هانتوما البنات كتجيبوا 2 ديال الفرشات هكا باش تجيكم سهله صافي، وكتبداو كتخلطوا من التحت للفوق بهذا الشكل هذا حتى كيندمجوا لنا كاع العناصر، يعني كاع ديك الخضره كتدخل في لا فيرميسيل بهذا الشكل بحال هكا. هانتوما صافي كنستمر بهذا الشكل هذا حتى كندخل المكونات كامله في لاصالاد ديالي. الوغ البنات دونك بالنسبه لاصوص ديال هاد السلطه، يعني بالنسبه للصلصه ديالها غادي نديرو معلقه صغيره ديال الخردل هانتوما كيما شفتوا الموطارد، عندي معلقه ديال صلصه الصوجا، معلقه هذه ديك الخفيفه يعني ماشي الثقيله، ملعقه ديال زيت الزيتون. اللي بغى يدير زيت نباتيه يديرها، اللي ما كتعجبوش هذه يمكن له يديرها. وغادي نديرو واحد المعلقه ديال الخل صافي، شويه ديال الملح. ما تنساوش بان الصلصه ديال الصوجا راها مالحه، دونك ما غاديش نديرو بزاف. وغادي نديرو واحد شويه ديال البزار، واحد شويه هانتوما فوالا بهذا الشكل. اللي بغى يزيد فيها يعني شويه ديال الحلاوه، حيت كاين اللي كيبغي هاد لي صوص هادو نورمالمون كيكون فيهم شويه ديال السكر اولا ديال العسل، يمكن له يزيد واحد المعلقه صغيره ديال السكر اولا معلقه ديال العسل. انا غادي نديرها غير هكا صافي بهذا الشكل هذا. خلطوها مزيان حتى كيذوب لنا داك الموطارد في هاد لاصوص. صافي هانتوما غادي نديروا هاد لاصوص هادي هكا من الفوق. هاد القياس اللي درت انا ديال لاصوص راه ما كتجيش مالحه هانتوما صافي. وعاوتاني كنحركوا بنفس الطريقه حتى كيدخل ديك لاصوص كتدخل في لاصالاد كلها هكا. هاتي كتجي لذيذه ويعني مشبعه، يعني كتشبع وفي نفس الوقت يعني مغذيه، فيها كل شيء، فيها البروتين، فيها يعني كاع الخضر، يعني كاع لي فيتامين تقريبا كاينين هنايا، فيها لي فروي، فيها كل شيء. زوينه بزاف هاد لاصالاد هادي، وزوينه في الصيف لانها خفيفه. صافي البنات هانتوما هي لاصالاد ديالي صافي راها واجده. دابا غادي ندوزو باش غادي نصاوبو السلطه الثانيه.
الوغ دابا بالنسبه للسلطه الثانيه، لاصوص ديالها كنحتاجو واحد المعلقه ديال الخل، شويه ديال زيت الزيتون، اللي بغى يدير الزيت النباتيه اولا يعني الزيت اللي متوفر عنده يمكن له يديرها. صافي، وغادي نديرو واحد الرشه ديال الابزار. فوالا، ما تكثروش بزاف الابزار. صافي، هذه هي السميتو ديالنا، وواحد شويه ديال المليحه. صافي، صافي غنضيفو فوق هاد السلطه ديالنا نتوما بهذا الشكل. هذه عاوتاني كتجي لذيذه مع هاد التفاح هذا، كيعطيك اخص لك داك التفاح اللي تيكون شويه حامض، كيجي رائع بزاف، كيجي غزال، واحد المذاق رائع جدا، كيتواتى بزاف مع داك البصله والبربه. ما عرفتش واش قلت لكم في الاول ديال الفيديو، انا راه البربه ديالها خضراء ما طيباش، يعني كنقيوها نغسلوها ونقيوها ونحكوها في الحكاكه. صافي، هذه هي السلطه ديالنا. دابا غندوزو باش نوجدو الثالثه. الو هانتوما بالنسبه لهاد لاصالات، هانتوما غنديروا داك النعناع والثومه. فوالا، نديروا داك الياغورت الطبيعي. صافي، هانتوما البنات كنديروا واحد شويه ديال الخل اولا الحامض اللي متوفر عندكم. هذه يفضل انها تكال في ديك الساعه، يعني كي تصاوبوها خصها تكال، لان الا بقات ما كتبقاش زوينه، كتطلق الماء. وثاني حاجه داك النعناع كيطلق لنا واحد المروريه اللي قاصحه شويه بنادم ما يقدرش عليها. الوغ نديروا واحد شويه المليحه وواحد شويه ديال البزار، واحد الرشيشه ديال البزار. هذه سلطه يونانيه كتجي غزاله بزاف، حتى بالنسبه للناس اللي دايرين الريجيم مزيانه ليهم بزاف بزاف. كتشبع اول حاجه، وثاني حاجه كتعاون على امتصاص الدهون. الخيار راه معروف بانه كيمتص الدهون، زوينه بزاف بزاف. صافي، هادو هما لي طواسالات ديالي. دابا غادي ندوزو لطبق التقديم. هانتوما البنات، هذه هي لاصالات ديالي. صافي، ها هي انا درتها في طبق التقديم. انا فرشت لها الخس بهذا الشكل هذا، قطعته وفرشته ودرت لهم بحال هكا. زائد انني درت اون اوتر سالاد اللي عاديه، يعني كاع الناس كيعرفوها، اللي هي هنايا درت الروز مع الطون والمايس والمايونيز، والبطاطا حتى هي لا ميم شوز. دونك غير باش الانسان ينوع، وما بغيتش نجمع هادشي في طبسيل واحد كبير، لان كل ما كانت الطبله عامره بليزاسيات وهذا الانسان كتبان ليه راه كاينه شي حاجه في الطبله، ماشي بحال كان طبسيل واحد. دونك كنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون الاعجاب ديالكم، يكون خفيف على قلبكم، وكنتمنى انكم تدعمونا بالتعاليق وبلي لايك ديالكم. واللي اول مره كيشوف لا فيديو ديالي يفعل الجرس باش يوصلو كل ما هو جديد، ويشترك في القناه اولا. واذا عندكم اي استفسار ولا اي سؤال يمكن لكم تبعتوه ليا، سواء يعني في لي كومونتير، تخليو ليا في التعاليق ديالكم يعني الاستفسار اللي عندكم، اي سؤال عندكم بغيتو زعما نجاوب عليه، مرحبا، انا راه الاشارات ديالكم. او يمكن لكم تواصلوا معايا عبر الحساب الخاص ديالي اللي هو الانستغرام، اللي هو الشيف جنان. يمكن لكم تما تواصلوا معايا، تبعتوا لي الرسائل ديالكم وغادي نجاوبكم مرحبا على الراس والعين. دونك شكرا لكم، كنتمنى انني نلقاكم فيديو مقبل ان شاء الله باحسن الاحوال، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.